الاخوان، السلام عليكم. اذا الحافلات الجديدة ديال طنجه هما هادو، ها هما البوغاز. في هذا الفيديو غادي نوريكم جوج ديال الانواع ديال الحافلات، كاينه اليوتونغ وكاينه الكينغ لونغ. خليكم تشوفوا الفيديو. اذا الاخوان، الطوبيسات هما هادو، هاد النوع اليوتونغ. الواجهة الامامية ديال الطوبيس ما شاء الله. دورو هادي ترامبيه عندها ثلاثة ديال البيبان من نوع اليوتونغ. ودابا ندخلوا نشوفوا الحافلة كيفاش عامله من داخل. تبارك الله عليا. اذا الحافلات من داخل ها كيفاش عامله. هاد الماكينة الاخوان، الناس اللي غتكون عندك كارطه ديالها ما تبقاش تمشي عند الشيفور، اللي عندك كارطه غادي تجي direct وغادي تسكاني الكارطه ديالها هنايا في هاد البلاصة، يعني ما دوزنا عند الشيفور مرة. وملي كيجي contrôle، عاود ال contrôle كتكون عنده les appareils ديالو وكيسكاني لك ال ticket، يعني واش دايزه ولا لا. كراسة ها هما. هاد الحافلات فيها الويفي وفيها البلاصة ديال ال chargeur، ها هما البلاصة ديال ال chargeur. وهادو بلازما كاينين جوج، كاينه وحده من هنا وحده من قدام. وهذا الاخوان النوع الثاني اللي سميتو الكينغ لونغ، ها هي. هذه غالبا غتكون في القروي والله اعلم. ترامبيه من برا كيفاش عامله. هادو اللي فيهم زوينين عندهم واحد الكاميرا هنايا. الكاميرا هذه الناس اللي ديك الشفاره اللي كيشفروا التليفونات الناس باب الترامبيه، غير نساو ديك القضية. دابا هاد الكاميرا هذه كتشوف direct البيبان، يعني ديك القضية هذيك راه bye bye. والترامبيه كاملة كاميرات من داخل. نوع الحافلة هي هذيك كينغ لونغ، الشركة المصنعة. دابا غندخلو نشوفو داخل هاد الحافلة هادي. هاد الحافلة من داخلها كيفاش عامله. حافلات مقيين جدادين، كنتمناو من الساكنة ديال طنجه يحافظوا عليهم، حيت هما اللي غادي يستعملوهم يوميا. هذه هي الحافلة. هذه غالبا واقيلا تكون تخدم القراوي، يعني كيبانوا فيها كراسة بزاف، ماشي فحال النوع اخر ديال اليوتونغ.